طفولتنا كانت مثل الجنة، كنا نضحك على أبسط شغلة، لعبة صغيرة، كلمة حلوة، أو حتى ضحكة من رفيق. كنا نحب الكل بلا شروط، نصدق أي وعد، ونفرح لمجرد وجود ناس كانوا بالنسبة إلنا الدنيا كلها. كنا نروح لعند عيلة ونحس بيتهم بيتنا، وننبسط بس نلاقي في بيناتنا أشياء مشتركة. ولما كنا صغار كلنا كنا بدنا نكبر بسرعة، بس لما كبرنا فهمنا إنه الطفولة كانت أحلى هدية عطتنا إياها الحياة. بس كبرنا واكتشفنا إنه مش كل شي بيضل مثل ما كان. ناس كانوا أقرب لقلوبنا صاروا غربة، وحتى اللي كنا نفرح بلقاهن ما بقى بدنا حتى نشوفهن. كل اللي عرفناهن تغيروا، وتغير معنى وجودهم بحياتنا. ومع هيك جواتنا بعد في طفل صغير بحن لضحكة صافية، لقلوب أنقى، ولأيام كانت أبسط وأصدق. يمكن الطفولة ما بترجع، بس ذكرياتها بتضل أصدق محل مرجع له بقلوبنا.